السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ عندي تنويه اليوم وعندي برنامج راح اشغله لكم، هو مشغل للنغمات. هذا البرنامج، هاي الايقونة مالته من تكون. اوكي حبايب قلبي، هذا البرنامج هذا اول ما راح ينزل، هذا اول ما راح ينزل راح ينزل ويا برنامج هو مالته الثاني. هذا لا تدخلون به، هذا اول مباشر يعني بدون ما هاي تدخلون عليه تضيفون النغمات. راح تضغطون على هذه، راح تضيفون بس هيك يعني تضغطون على هاي ال plus. اوكي حبايب قلبي، على كل هذا راح يفيدكم بتشغيل البصمة مال الشات، مال الكوكو، يعني مال هذه. على كل بالمثل راح نجرب برنامج، يعني البرنامج هذا خلينا نمسحه، والبرنامج الثاني الاخ هو مال النغمات. هذا البرنامج مال النغمات طبعا راح اطلع لكم اغنية كلش حلوة. هذا كله انا طبعا اليوم البرنامج اليوم شغلنا هاي الاغنية كما تشوفون حبايب قلبي، راحت النغمة ما تشتغل. اوكي حبايبي، انما اذا نرجع للبرنامج هذا ونشغله، نشغل النغمة، راح نشغل النغمة. انتبهوا على الطريقة بقى. مثل ما شفتوا حبايب قلبي، البصمة شغالة والنغمة شغالة يعني على الكوكو. عندي تنويه ثاني. اوكي حبايب قلبي، طبعا قناتي الرؤوف عربي باسمه، راح اغلقها، يعني القناة القديمة رجعت. اوكي حبايبي، قناتي القديمة رجعت، قناتي هذا القديمة القناة مالتي. اوكي حبايبي، خليني اشوفكم اياها. هاي قناتي، هاي القناة مالتي الجديدة، طبعا ما بيها مشتركين، وقناتي مالتي القديمة رجعتها، ويا ريت ان تشاركون عليها. هاي قناتي القديمة حبايب قلبي. اوكي، هذه قناتي القديمة رؤوف العربي. ماشي حبايب قلبي، انما هذا على هذا البرنامج راح تلقون الرابط مالته تحت الفيديو، واي شي محتاجينه فانا موجود. اوكي حبايب قلبي، لا تنسون الاشتراك بالقناة و like وتعليقكم.